هاي برا برا صور هو العنقور، يا عنقور، هو العنقور اللي هنا. هاو العنقور اللي هنا. هاي برا نعملوا له فيديو، برا عنقور نعملوا له فيديو. هلا بالعنقور. وينك ça va؟ اهلا ça va. ديما بكاميراتك وتعنقر. يا ولدي نيكل حالها، نيكلها امها صوار. معنقرين. كي يتلموا صوار يا ولدي. ايش بيكم تصوروا شنو؟ على كل المقاطعة نتاع قناة. يا مروان، علاش تكذب لي في سبي؟ انا راني مصدق ربي يشيب زك امك. يا ولدي هذا بالله اسمع، انت موضوع المقاطعة باش نحكي فيه انا كلمتين من الاخر وعلى الاخر. كلمتين رزانه مسخين مش خفاف نظام. انتم عملنا حمله على المقاطعة، باهي؟ اذا كان انتم تقبلوا الفشل والهزيمة، انا ما نقبل الزكم، ماني انا معاكم في الحملة الزكم وننجح. حتى كبول ما يقبلها. اللي صار تو اللي هي الحملة فاشلة، علاش؟ انا مشيت لدار، انا كان نتفرجوا في التونسية، باش نقاطعوها جمعه 2 شهر باش نرجعوا نتفرجوا فيها، خاطر علاش؟ tout simplement ما ثماش بديل. هبط الكاميرا شوية عنقول خاطر زبي تقلب. البديل اللي في حملة البترول اللي تبنى اكثر حاجة هي الصدية نتاع راشد الخياري. اللي تبنى تو الحملة قناة officielle هي الزيتون. خمو عندكم الزب شيوخكم وقطر والنهضه وراكم والاسلاميين والشيوخ والمتدينين والكذا، هذوما الكل اللي وراكم، مو عندكم الفلوس وتعمل، علاش ما تعملوش زكم برامج بديله؟ يا خويا نوفل الورتاني باش يغلبكم الزب، سمير الوافي بالبرامج. يا خويا نيك البرامج انت و même temps تخلي زكم نفس الروح نتاع باش يرفعوكم باش تقحيب، شوف له قحب اقوى من قحبه و même temps يمشي في المصلحة العامة. انا مستعد كعنقور نيك امه بالنيك، مستعد كعنقور نكون متطوع، ولكن في نفس الوقت نقلب زكم ال parti complètement. لحظة لحظة مروان، لحظه، sujet sérieux. انا مستعد نخدم في قناة الزيتونه، عيطوا الزبي واعملوا الزبي بلاتو تقحبه صرف، وخلوني انا منشط في زكم، وخلوني انا نجيب l'invité، وخلوني انا نسال زكم الناس، وكي ما تجيبش نسبه المشاهدة وتجيب لكم يا الزبي الدنيا الكل، انا ما نسميش العنقور. شوف شوف، باش انا على خاطر انتم ما كمش مراهنين على العناقيل. الصعاب العنقور. اسمعني، او انا باش نقول لك حاجه، قناة الزيتونه فيها ناس شرفاء وناس عندهم قيمة ذاتية وما يبيعوش رواحهم بالخساره هكاك. ونحن سي لطفي ومنعم التريكي والجماعة اللي موجودين غاديك انا نعرفهم بالكدا، وناس يمشيو هكا strict، وانا تو نتصل بيهم، فهمني؟ وتو نمشيو لهم غاديك، تسمع فيا؟ وتو تشوف كيفاش الحفاوه. والله يا مدام ايمان.